بفوت أنا على البيت من هون بيكون المطبخ، هو بيكون قاعد بالصالة هون. طيب أنا بفوت من المطبخ على هذا الباب، بيكون هو قاعد بالصالة، وببلش اللي أنا بدي أعمله من زمان. مرحبا، كيفكم جميعا؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. شكرا ريرة تكرارا على الدعم، شكرا كتير. اليوم بعد ما تشوفوا قضيتنا لليوم لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك وتعليق للكل، ماشي؟ خلينا نوصل هذا الفيديو ل5000 لايك واكثر، ماشي؟ الفيديو اليوم كتير رح يعجبكم، اكيد كل حساباتي بتلاقوها بصندوق الوصف مثل العادة. وهلا خلينا نشوف قضيتنا لليوم يلي كتير بتنرفز. كلياتنا بنعمل صور وفيديوهات بنوثق فيهم حياتنا، وبنعمل فلوقات كمان، بس عمركم شفتوا شخص بيوثق الجريمة اللي هو بده يعملها وبالتفاصيل المملة؟ قصتنا لليوم رح بتكون غريبة ومرعبة كتير كتير. القصة صارت ب 22 سبتمبر 2006. كاسي جو ستودارت. كاسي كانت قاعدة ببيت عمها يلي مسافرين، وبيت عم كاسي كان عندهم كلاب وقطط، ولازم يكون في حدا بالبيت لحتى يدير باله على هدول الحيوانات لحتى هن يرجعوا من السفر ويرجعوا على بيتهم. بس كاسي كانت عم تمل لحالها بالبيت انه كيف هيك بدها تحتفظ بالكلاب او تدير بالها عليهم، فلازم تتصل بحدا لحتى يسليها. كاسي قررت تعزم حبيبها مات واثنين من رفقاتها كمان هن براين وتوري لحتى يحضروا الفيلم سوا، وفعلا كلهم اجوا وقعدوا لحتى يحضروا الفيلم سوا. وقبل ما يخلص الفيلم براين وتوري قرروا انهم يطلعوا من البيت لانهم هن ملوا من هذا الفيلم وبدهم يروحوا على السينما لحتى يحضروا فيلم تاني. هون كاسي قالت لهم ماشي روحوا انتو وانا ومات رح نضل بالبيت. مثل ما تعودتوا علي انا بحب لكم التفاصيل، وخصوصا تفاصيل الشخصيات اللي بتكون متعلقة بهي القضية. فبداية خلينا نحكي عن براين لي دريبر وتوري مايكل. براين وتوري كانوا بيست فريند، حتى انه براين وتوري ولدانين بنفس السنة يعني 1990. توري وبراين التقوا ببعض لما براين انتقل من ولاية يوتا لبلدة صغيرة اسمها إيداهو. براين وتوري كانوا بيقضوا أغلب وقتهم مع بعض وما كان عندهم كتير رفقات، يعني رفقاتهم كانوا بينعدوا على الأصابع. هن الاثنين كان عندهم هوس بقصص الرعب الوهمية والأفلام الرعب وقصص القتلة المتسلسلين. توري كان كتير بحب الأفلام الرعب يلي فيها صراخ وقتال وأصوات رعب غير منتهية. هلأ رح ننتقل لكاسي. كاسي ولدت بسنة 1989. كاسي ولدت وكبرت ببوكاتيو. كاسي بنت عمرها 16 سنة، وكانت هي وبراين وتوري بنفس الصف وكانوا أصدقاء مقربين. كاسي كانت شخصية اجتماعية بتحب الحياة وتكوين أصدقاء وبتحب الرسم والموسيقى، يعني عكس توري وبراين. أهل كاسي ورفقاتها حتى المدرسين كانوا كتير بيحبوها، وكانت شخص كتير قريبة من الكل. كاسي كانت عم تستعد لحتى تفوت على الجامعة، وكانت ناوية إنه تدرس حقوق، وأخوها الصغير كان كتير يحبها، يقول كاسي هي قدوتي بالحياة وبتمنى بس أكبر أصير مثلها. يعني فينا نقول إنه كاسي كانت مراهقة نموذجية. حبيب كاسي اللي هو مات اتعرف على توري من حوالي سنة، وكان بيعرف براين من لما كانوا بالصف السابع. أغلب الناس في المدرسة كانوا بيقولوا إنه براين معجب بكاسي وبيغار عليها، بس ما كان مبين. بس هي ومات حبوا بعض وصار يغار عليها، بس ما كان يبين لأي حدا. بس ما في حدا بيعرف شو في براسه لبراين وشو في براسه لتوري. مثل ما خبرتكم من شوي، براين وتوري كانوا بيحبوا قصص الرعب والعنف والقتل، وذوقهم كان غريب كتير كتير. قرروا
بريان وتوري إنهم هن يخلوا العالم كلهم عنيفين، يعني يحرضوا العالم على العنف، وحطوا خطة ملموسة لأول جريمة قتل بدهم يعملوها. ب 31 أغسطس سنة 2006 طلب توري من رفيقه يلي عمره 18 سنة إنهم يشتروا شوية سكاكين، وراح معهم بريان، يعني بريان وتوري وصديقه لتوري كلهم راحوا على محل السكاكين لحتى يشتروا سكاكين. شو بدهم بالسكاكين؟ أكيد صرنا نعرف. توري اختار سكينة واحدة وبريان اشترى 3 سكاكين. هون بدأت القصة. توري وبريان كان بدهم ينشهروا بأي طريقة كانت، يعني بدهم يصوروا مقاطع فيديو لإلهم وهن عم بيخططوا الجرائم اللي هن بدهم يعملوها. وهي المقاطع ما كانت متاحة، بس أنا كرمالكن بجيب المستحيل. September 22nd, 2006. We're scheduled next 40 hours. We're writing our plan right now. I'm just like Cassie's family. She had number one. We have to stick with the plan. And she's perfect, so she's gonna die. 21 سبتمبر الساعة 8 المساء، بريان وتوري كانوا اثنيناتهم قاعدين بالسيارة وكانوا عم بيسجلوا فيديو، كانوا عم بيحكوا فيه انه هن رح يقتلوا امرأة، بس ما حددوا مين هاي المرة اللي بدهم يقتلوها. بس كانوا كتير فرحانين، وخصوصا بريان كان كتير فخور وقال أنا رح أقتل أكتر عدد ممكن من الناس وإحنا رح نصنع التاريخ. Be no law against killing people. I know it's a wrong thing, but hell, you restrict somebody from it, they're gonna want it more. We found our victim, and sad as it may be, she's our friend. But you know what? We all have to make sacrifices. Our first victim is going to be Cassie's daughter. She's gonna be alone in a big, dark house out in the middle of nowhere. How perfect can you get? I mean, like, holy dude. I'm horny just thinking about it. Hell yeah. Do it. Hell, it's Cassie. بعدها بلشوا يتناقشوا بالطريقة يلي رح يقتلوا فيها كاسي ومات، وقالوا إنه هن رح يروحوا يزوروهن اليوم، وبعدها رح يستدرجوا مات لبرا البيت ويقتلوا. بنفس اليوم توري وبريان هربوا من الصف وسجلوا هذا الفيديو اللي كتير مخيف. I'm getting you on tape, okay? Say hi, please. Okay, see ya. بليلة الجمعة 22 سبتمبر كاسي جهزت حالها لحتى تستقبل رفقاتها وحبيبها مات ببيت عمها يلي هي كانت فيه. بيت عمها كان بعيد شوي بمنطقة بانوك، ولما وصلوا كاسي حبت تفرجيهم على بيت عمها وصارت تفرجيهم كل الغرف، حتى صارت تفرجيهم الأبو. كاسي المسكينة ما كانت مفكرة إنه توري وبريان عندهم شي براسهم، هن كانوا عاملين حالهم إنه بده يروحوا لحتى يحضروا الفيلم بالسينما، بس هاي كلها كانت مجرد حجة. لما كاسي كانت عم بتفرجيهم على بيت عمها، توري وبريان شو عملوا؟ تركوا باب الأبو مفتوح لحتى يقدروا يفوتوا على البيت مرة تانية بدون ما حدا يحس عليهم. وطلع الشابين بريان وتوري من البيت وأخذوا سيارتهم وصفوها بالشارع التاني وسجلوا الفيديو، وقالوا فيه إنه إحنا هلأ بالسيارة ولسوء حظنا لازم نقتل أعز أصدقائنا وهن كتير متوترين. هلأ أنتوا جاهزين لحتى تشوفوا المقطع يلي ما بيخطر على بال حدا. 9:50 September 22nd, 2006. We know there's lots of doors. There's lots of places to hide. I locked the back doors. It's all locked. Now we're just gonna wait.
وهن قاعدين بالسيارة صاروا يسمعوا أغاني وكأنه كتير مبسوطين، ولا كأنه هن هلأ رح يقتلوا أعز أصدقائهم. توري وبريان شوفوا قديش هن مجهزين حالهم لهي الجريمة. لبسوا ثياب مخصصة لحتى ينفذوا هي الجريمة. الثياب كانت غامقة، في أقنعة سوداء، وكمان كان في كفوف. وطبعا هذا الشيء كله كانوا مستوحينه من الأفلام الرعب اللي هن بحبوها واللي تقمصوها بروحهم من كتر ما هن مريضين. تقمصوا هاي الأفلام اللي المفروض تكون خيالية. ومثل ما خططوا فاتوا على البيت من الباب تبع الأبو، بس ما فاتوا من البيت فورا، يعني ما فاتوا لجوا فورا، بس هن ضلوا بالأبو ما تحركوا. بهاي الحالة هون كاسي ومات يلي هن موجودين بالبيت حسوا انه في حركة بالأبو، بس ما بيعرفوا شو في بالأبو. وهن بالأبو برايان ورفيقه قاعدين عم بيساووا أصوات، وهي الأصوات كانت فعلا مرعبة، بس بدهم كانوا يخوفوا كاسي ومات. بس كاسي ومات كانوا كتير خايفين من الأصوات اللي هي طالعة من تحت، ما قدروا انه يروحوا على الأبو، ضلوا بس خايفين وماسكين بعض وما بدهم يروحوا على الأبو. برايان وتوري لما شافوا انه كاسي ومات ما كانوا يجوا على الأبو، قرروا يعملوا خطة بديلة. صاروا يكسروا الأغراض اللي بالأبو، وكمان صاروا يطفوا الكهرباء ويشغلوها. هون كاسي ومات كانوا كتير خايفين، فقرر مات انه هو ينام عند كاسي طول الليل، واتصل مات بأمه لحتى ياخد إذنه انه ماما انا عادي انام عند كاسي. بس طبعا امه رفضت انه هو ينام عند كاسي، واجت لحتى تاخده. مات اجت الساعة 10:30 لحتى تاخد مات من عند كاسي، وقالت لا إذا أنت كتير خايفة تعالي نامي عنا بالبيت. بس هون كاسي قالت لا لأمات إنه أنا ما فيني أترك البيت، في حيوانات لازم دير بالي عليهم، فخلص أنتوا روحوا أنا بضلي بالبيت. مات اتصل بتوري لحتى إذا كان هو فاضي ممكن يروح ينام عند كاسي كونه هي خايفة. بس توري لما رد على مات كان صوته كتير واطي، لدرجة إنه مات ما كان يسمعه منيح. يقول له أنت ليش صوتك واطي؟ يقول له أنا بالسينما، كيف بدي أحكي بصوت عالي والناس عم تحضر الفيلم؟ أكيد الكل رح يبهدلني. هون مات عذره وقال له معك حق. هون الشابين الأخوات الكرام لما عرفوا إنه مات راح بلشوا يخوفوا كاسي كونه هي لحالها بالبيت، ورجعوا يطفوا الكهرباء ويشغلوها مرة تانية، هيك لحتى بدهم يستدرجوها تنزل على الأبو، بدهم إياها تخاف. بس كاسي ما كانت تنزل على الأبو. عصبوا كتير ونفذ الصبر تبعهم، وقرروا انه يطلعوا من الأبو ويروحوا لعند كاسي. كاسي كانت متسطحة او نايمة على الكنباية يلي بالصالون، ولما قربت كاسي لحتى تشوف شو في جوا البيت، مين هذا اللي صار عم بيتحرك جوا البيت، هجموا عليها الاثنين وبلشوا يطعنوا فيها 30 مرة، سببوا لها 12 جرح. من المحتمل هدول ال 12 جرح يموتوها على الآخر. برايان وتوري بعد ما عملوا هاي الجريمة الكبيرة راحوا على منطقة ريفية لحتى يخبوا الأدلة يلي معاهم. انتوا يمكن كنتوا متوقعين انه هدول الشابين مراهقين قتلوا رفيقتهم، يعني حيكونوا كتير خايفين ومصدومين، بس أنا رح أصدمكم وفرجيكم الفيديو يلي صوروه بعد ما قتلوها لكاسي. Cassie, we just left her house. This is not a joke. I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear. Dude, I just killed Cassie. That felt like fucking real. I mean, it went by so fast. We gotta get our act straight. Okay. بعدها راحوا على السينما لحتى يبينوا انه هن فعلا كانوا بالسينما وعم بيحضروا فيلم، لحتى اذا اي حدا سألهم انتوا وين كنتوا وقت الجريمة يقولوا لهم احنا كنا بالسينما. مات قال لكاسي انه انا بس وصل على البيت رح اتصل عليك واطمن، بس لما راح على البيت واتصل عليها ما كانت ترد كاسي عليه ابدا. رجع حاول اتصل فيها مرة تانية، كانت الساعة 12:15 بالليل، بس كمان هي ما ردت عليه. هون ما ضل يتصل فيها أكثر من مرة، تقريبا 15 مرة، وهي ما ردت عليه. كاسي كمان كانت عم تتصل بكاسي أكثر من مرة، وكمان كاسي ما كانت عم ترد. فكر إنه كاسي مشغولة مع الكلاب والقطط، ويمكن تكون هي زعلانة كونه هو راح مع أمه وتركها بالبيت لحالها. مات ليلة السبت قرر يطلع مع توري وعائلته مشوار، بس بليلة السبت ما كان عنده أي فكرة إنه توري قتل حبيبته الليلة الماضية اللي هي يوم الجمعة.
بس طالما ما ردت كاسي على مات، هون ما تتوتر وطلب من توري انه هو يرجع على بيت كاسي، بس توري رفض وقال له انه هو ما عنده بنزين كافي بالسيارة ولازم يرجعوا على البيت، يعني تحجج. هون مات غصبا عنه وضل عن توري بالبيت كل الليل. يوم الأحد كان اليوم اللي لازم يرجعوا فيه بيت عمة لكاسي من السفر. الساعة 1:15 الظهر بيت عم كاسي فعلا رجعوا على البيت، وتفاجئوا لما فتحوا أبواب البيت وكانت الأبواب كلها مفتوحة. ليش الأبواب مفتوحة؟ فاتوا لجوا لقوا كاسي ممددة على الدرج وميتة. يلي شاف جثة كاسي أول واحد كان بنت عمها عمرها 13 سنة. فورا لما شافتها صارت تصرخ وتقول كاسي يا بابا. طلع أبوها وشاف جثة كاسي وفورا اتصل بالشرطة، وطبعا عمها خبر الشرطة إنه كاسي مرمية على الأرض جنب التلفزيون وكان الدم حواليها وين ما كان، وكانت مشوهة من كتر الطعنات. اجوا أهل كاسي لبيت عمهم، وهي البلدة كانت كثير صغيرة، يعني انتشر الخبر بوين ما بدكن، حتى لدرجة إنه المحققين صاروا يحققوا مع الكل. وبعد المحققين ما أخذوا المعلومات عن كاسي اتوضح إنه توري وبريان ومات هن كلهم كانوا مع كاسي بآخر ليلة. المحققين راحوا على بيت توري ب 24 سبتمبر لحتى يحققوا مع توري، وتوري قال إنه هو راح هو وبريان على السينما بهديك الليلة، بس هو ما له خبر شو صار وانصدم وصار يبكي إنه معقول صار هيك بكاسي، وصار ينزل دموع التماسيح. اليوم الثاني راحوا المحققين لبيت بريان صار يبكي ويصرخ ويمثل هو الثاني انه انا كتير مصدوم شلون صار هيك بكاسي. وقالت الشرطة هون انه طيب طالما انتوا اثنين كنتوا رايحين على السينما، شو الفيلم اللي انتوا حضرتوه؟ هون بريان سكت، ما عنده اي اجابة، وراح من باله اي اسم فيلم هو حضرانه بحياته. ونفس السؤال سألوه لتوري، طيب اذا انت رحت على السينما مع بريان شو الفيلم اللي انت حضرته؟ وللأسف اثنيناتهم ما عندهم اي خلفية عن اسم الفيلم. المحققين قالوا لبريان احنا مو مصدقينكم، انتوا وين كنتوا ليلة الجريمة؟ بريان هون استسلم واعترف، بس اعترف على شيء تاني. So, where at do you sit in the theater? If you could just drop... I guess I don't understand about the, you go in and buy the ticket, it's still $9.45, correct? And then you buy the ticket, but you're inside, so then you go to the bathroom? Then you come back out. No, they're not letting you in the movie until 10 o'clock. No, they go to the movie, maybe 10 minutes before it's... So they were sitting and everything, so it wasn't like waiting until 10 o'clock, right? So you got in... We had to wait a little bit because there was a movie in there before, I think. Okay. That's what happened. Alright. So you just hung out in the lobby? No. No. We stayed in the bathroom, and we talked about some stuff. And then, went to theaters and stuff. Okay, it's about a guy, his wife... I don't want to know what White Noise is about, I want to know what this movie's about. Yes, that's what I'm saying. Okay. And then I remember, I can't really exactly explain the movie, so I'm paying attention to it. Well, you know what we did yesterday? We went and watched the movie. Really? Mm-hmm. So... قال إنه هو وتوري كانوا عم بيسرقوا السيارات اللي بالطريق، والشرطة قررت تفتش بيت بريان، ولقت الشرطة بغرفة بريان غطاء تبع السكين موجود تحت السرير تبعه. وبريان قال إنه هذا الغطاء لواحد من رفقاته، يعني هو ما له علاقة بهذا السكين. بالاستدعاء الثالث لبريان
براين اعترف للشرطة بكل شيء تقريبا، بس قال انه هن كانوا بدهم يخوفوه بس لكاسي ويمزحوا معاها، بس توري هو يلي طعنها بالغلط، وانه توري ما كان حاسس عشي الا لما نزل دم كاسي على ايده، وانه براين ما له علاقة، هو بس كان عم بيتفرج وكان مستغرب من توري انه كيف هو عم بيطعنها هيك وهن بس كانوا مخططين يخوفوها. بس براين ضل مصر انه هو ما لمس على كاسي، وبعد اكثر من قعدة مع المحققين اعترف انه توري اجبره وضغط عليه لحتى يطعنها. براين خبر المحققين عن المنطقة بلاك روك كانيوك، المنطقة الريفية اللي بعيدة يلي راحوا عليها توري وبراين وحرقوا كل الأدلة اللي كانت بالشنطة. ومن بين الأدلة كانوا مخبيين شريط فيديو مدفون تحت الأرض، وهذا الشريط كان دليل قاطع لحتى يتحاكم براين وتوري. ب 27 سبتمبر الشرطة استدعت توري للمرة الثانية، وعلى الرغم من انه توري حاول ينكر، بس المحققين واجهوه بالأدلة وأولهم شريط الفيديو اللي شافوه. وتم القبض على توري وبراين ب 27 سبتمبر بعد ما قتل كاسي ب5 أيام بس، وتوجهت التهم على انه القتل العمد من الدرجة الأولى والتآمر لارتكاب جريمة القتل. وب 17 أبريل 2007 تمت محاكمة براين وتمت محاكمة توري بعد مرور سنة على الجريمة. انحكم عليهم هن الاثنين بالسجن مدى الحياة بدون إمكانية الإفراج المشروط. براين وتوري على عينه الوقحة كمان حاولوا يستأنفوا الحكم ب 2010 و2011، بس براين كان عنده أمل إنه هو ممكن يستأنف الحكم، بس اثنيناتهم اجت بالرفض. توري قال إنه الحكم ضده كان كتير قاسي وغير عادل، وإنه المحكمة رفضت الاستئناف الأول، بس تم إبطال التهم الأولى الموجهة اللي هي تآمر وارتكاب الجريمة، بس ما نفذ من تهمة القتل العمد من الدرجة الأولى. آخر استئناف لتوري كان ب 2018 كمان إجا بالرفض. أخو كاسي الصغير لما عرف إنه أخته توفت ضل مكتئب لفترة طويلة كتير وبطل يروح على المدرسة. أهل كاسي كمان صاروا كتير حزينين وكئيبين باللي صار بكاسي من شدة زعلهم عليها. وبيت عمه كمان تركوا بيتهم اللي كان أساساً جديد، يعني تركوا كل شي فيه وباعوه. تخيلوا لدرجة إنه بنت عمه يلي شافتها اجتها حالة كآبة أدت بحالة للانتحار بسبب هي الجريمة. وحتى زوجة عم كاسي فاتت بحالة اكتئاب طويلة وخسرت شغلها، وضل جوزها يصرف عليها $300 بس علاج لإلها وأدوية. نتائج الجريمة مو بس بتضر المتوفي، لا بتضر المتوفي وبتضر أهله كمان. والدليل قضيتنا لليوم يلي كانت نتيجتها كتير بشعة لأصحاب أو أهل كاسي. الدليل اللي هي بنت عمها، مرت عمها، عائلة كاسي كلهم، أخوها كمان، كلياتهم انضروا بسبب هي الجريمة البشعة كتير. ممكن الإنسان بس يتوفى تصير حياتنا كتير تعيسة بسبب الشخص العزيز اللي توفى لنا، بس لازم بإيماننا نحاول نصبر على قضاء الله وقدره. وبنهاية قضيتنا لليوم لا تنسوا تحطوا لايك، خليها توصل لأكثر من 5000 لايك وانتوا قدها، أنا بعرف. خلينا هلأ نشوف 10، بس قبل ما نشوف 10 تعليقات المميزين لا تنسوا تشوفوا قناتي الثانية الموجودة بصندوق الوصف. وهلأ بترككم مع أجمل 10 تعليقات ودمتم سالمين.